20 أغنية نقول فيها يا أبتاه. يا أبتاه يا أبتاه قل لي معنى الاحترام. هذا الطفل يسقسي باباه يقول يا أبتاه قل لي معنى الاحترام. يسمع هذا الطفل بالاحترام، احترم احترم احترم. الطفل يتساءل مع باباه يا أبتاه قل لي معنى الاحترام، واش يجاوب الأب نتاعو؟ يقول له يا ابني. يفهموا واش هو الاحترام. يقول له لما تخرج من بيتك لا ترفع صوتك بالحي، ويقول له كذلك لما تقصد بيتا ما لا تفتح بابا أبدا حتى تستأذن من فيه أو تسمع منهم ردا، لما تدخل دكانا سلم على أهله دوما، لا تعجل في طلب الشيء أو تسبق غيرك ظلما. أحبائي الاحترام مهم جدا. الإنسان في المجتمع لازم يحترم الغير. كاين قبل ما نبدأ الأغنية تاع الاحترام، كاين يوم عالمي ما عندوش بزاف، ما عندوش نقول لكم واش من شهر، شهر ماي، هذا اليوم العالمي بداوا يحتفلوا به لأول مرة هذه السنة. لأول مرة هذه السنة هو يوم عالمي بمبادرة من الجزائر. دونك تقولوا لي اليوم واسمه والتاريخ تاع اليوم. شوف الشاطرة هذه، جوزوا لها الميكرو معلش، جوزوا لها الميكرو. واسمك بنتي؟ مارينا. مارينا قربي الميكرو شوية. شحال في عمرك مارينا؟ 10 سنوات. 10 سنوات. واسمو هذا اليوم العالمي؟ تعيشوا معا في سلام. واش من تاريخ؟ 16 ماي. واو شاطرة هكذا. تعالي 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 بنتي. إذن أحبائي يوم 16 ماي صبح منذ هذه السنة اليوم العالمي للعيش معا في سلام. Vivre ensemble en paix. أعطيني الهدية تاعها. تعالي تقدر تطلعها؟ يلا تعالي بنتي. فوالا برافو برافو. تعالي تعالي شاطرة شاطرة شاطرة. أعطيني الهدية تاعها. إذا بنتي شكرا شكرا على الجواب. شاطرة باينة شاطرة. شحال جبتي المعدل؟ 97. الله يبارك الله يبارك. إذا بنتي راعي البرنامج يعطيك هذه الهدية المتواضعة، إن شاء الله تستفادي بها. تفضلي بنتي تقدري تقعدي معنا لهيك. اقعدي معنا. إذن يا أبتاه يا أبتاه قل لي معنى، قل لي معنى الاحترام. يلا كامل تغنوا معايا. يا ابني ثمانا في سنتنا والإسلام، لما تخرج من بيتك لا ترفع صوتك بالحي، فمريض يشكو ألما وعجوز نامت وصبي. لما تخرج من بيتك لا ترفع صوتك بالحي، فمريض يشكو ألما وعجوز نامت وصبي. يا أبتاه يا أبتاه قل لي معنى الاحترام. يا ابني فمعنى في سنتنا والإسلام، هيا وقر هذا صغير دين وصى وسنة، وتحلى بالاحترام رجلا يكبر كسنا. هيا وقر هذا صغير دين وصى وسنة، وتحلى بالاحترام رجلا يكبر كسنا. تدخل دكانا سلم على أهله دوما، لا تعجل في طلب الشيء أو تسبق غيرك ظلما. لما تدخل دكانا سلم على أهله دوما، لا تعجل في طلب
ابني فمعنا في سنتنا والإسلام. لما تقصد بيتا ما لا تفتح بابا أبدا حتى تستأذن من فيه أو تسمع منهم ردا. لما تقصد بيتا ما لا تفتح بابا أبدا حتى تستأذن من فيه أو تسمع منهم ردا. يا أبتا يا أبتا قل لي معنى الاحترام. يا ابني فمعنا في سنتنا والإسلام. شكرا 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 أحبائي. الاحترام جد مهم في المجتمع، جد مهم في المجتمع، يجب أن نحترم الغير. يا أخي أحبائي، ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. ويلتي يا بأشد العقاب. كامل كامل بلو فور. ويلاتي يا ويلاتي ستعاقبني بأشد العقاب. تغنوا كامل معايا يلا. بأشد العقاب. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. قالت أروني واجبكم وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكام. قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكام. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ضيعت وقتي سودا في اللعب مع رفاقي. نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. بدأت معلمتي تجول عبر الصفوف تراقب واجب كل تلميذ، وحين وصولها عندي قالت أريني واجبك، فلم أتمالك نفسي وشرعت بالبكاء وقلت لا كلا لم أقم به. صرخت وعطتني صفرا وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. كلا لم أقم به. صرخت وعطتني صفرا وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي.
حبيبي وتلميذا مجتهدا يفرح أمي وأبي. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. شكرا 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 شكرا. إذا أحبائي لازم تشفوا على المقطع الأخير اللي نقول فيه من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. برافو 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 برافو. إذا أحبائي الأولياء يحبوا النجاح. أنا درت أغنية عن النجاح نقول فيها أبذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال وفقكم ربي ونجحت يا كل تعبينال يا كل تعبينال. هذه مهدات الكامل اللي نجحوا في الامتحانات ربي يوفقهم. وعمو يزيد في الأغنية يقول لعقوبة الشهادة أخرى بكالوريا وزيد ليسانس وإن شاء الله تاني دكتورة. برافو برافو. إن شاء الله تاني دكتورة. أحبائي من زرع ومن جد برافو. أحبائي طريق النجاح واضح، طريق النجاح واضح، يجب المثابرة. تغنوا كامل معايا. بذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال وفقكم ربي ونجحت ياكل لي تعبي نال. يلا كامل معايا. بذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال سهرت ليالي طوال وفقكم ربي ونجحت يا كلي تعبينا مبروك النجاح عليكم واه واه يا شاطرين واه واه يا شاطرين ورفعتوا ريسا والديكم راهم بيكم فرحانين راهم بيكم فرحانين مبروك النجاح عليكم واه واه يا شاطرين واه واه يا شاطرين ورفعتوا ريسا والديكم راهم بيكم فرحانين راهم بيكم فرحانين. أبذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال سهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي تعبينا أبذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال وسهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي تعبينا هكذا تولي عندك قيمة تبني مستقبل حياتك تبني مستقبل حياتك ونشوفك ديما في القمة وتكون مفخارة بلادك وتكون مفخارة بلادك هكذا تولي عندك قيمة تبني مستقبل حياتك تبني مستقبل حياتك ونشوفك ديما في القمة وتكون مفخارة بلادك وتكون مفخارة بلادك. أبذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال سهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي تعبينا أبذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال وسهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي تعبينا نجحكم هو الأساس لعقوبة الشهادة أخرى لعقوبة الشهادة أخرى بكالوريا وزد ليسانس وإن شاء الله تاني دكتورة وإن شاء الله تاني دكتورة نجحكم هو الأساس لعقوبة الشهادة أخرى لعقوبة الشهادة أخرى بكالوريا وزد ليسانس وإن شاء الله تاني دكتورة وإن شاء الله تاني دكتورة أبذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال سهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي تعبينا أبذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال وسهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي تعبينا يا كلي تعبينا. أعطونا لولويل على أولادنا اللي نجحوا ينسى لولويل. إن شاء الله العقوبة المكتر مكتر أكتر أكتر من الإنجازات لأولادنا إن شاء الله يا ربي. أحبائي واش رأيكم شكون اللي زايد اليوم؟ شكون اللي عيد ميلاده اليوم؟
معليش شكون اللي زايد في هذا الشهر؟ عيد ميلادك اليوم؟ سير جيبي معك لاكارت شوف. تعالي اروحي اروحي. شكون عيد ميلاده اليوم؟ غدوة غدوة كيف غدوة؟ معليش معليش بنتي عمي سيدي قصر معك برك. مبروك عليك مبروك عليك. تعالي. إذن عمو يزيد دلكم هذه الأغنية اللي نقول فيها عيد ميلادك أحلى عيد، ربي يكتب لك عمر جديد. إذن عيد ميلادك أحلى عيد، يلا تغنوا كامل معايا. عيد ميلادك أحلى عيد، ربي يكتب لك عمر جديد. الله يبارك فيك ويزيد وقل لك عيد ميلاد سعيد. من قلبي ليك نتمنى صحة وسعادة وهنا، وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالونات، نزهر نمرح نغني نفرح ونعيش أحلى الأوقات. نزهر نمرح نغني نفرح ونعيش أحلى الأوقات. الحلوى لك جبناها وشموعك فيها زرعناها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. وجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو، وجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة. برافو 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 برافو. إذن سنة حلوة معنا تاني اليوم كان عيد ميلاده أسيل. إذن عيد ميلادك أحلى عيد. إذن أحبائي إن شاء الله إن شاء الله ربي يوفقكم في الدراسة نتاعكم. إذن عيد ميلادكم أحلى عيد. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة اختانتو، الله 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 ديروا الحنة في يديه يلا يا البنات زغرتو، بيدنا رسول الله. هادو ناس ومعه جيرانو حضرولو وتلموا بيه، حضرولو وتلموا بيه يلا نزهوليه نغنو بالهدايا نباركوليه، بالهدايا نباركوليه. هادو ناس ومعه جيرانو حضرولو وتلموا بيه، حضرولو وتلموا بيه يلا نزهوليه نغنو بالهدايا نباركوليه، بالهدايا نباركوليه. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة اختانتو، الله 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 ديروا الحنة في يديه يلا يا البنات زغرتو، بيدنا رسول الله. We'll be right back.
جات عليه بالطربوش وزيد برنوسو بالطربوش وزيد برنوسو كيما اليوم فرحنا بيه ان شاء الله نفرحوا في عرسو ان شاء الله نفرحوا في عرسو ديك الشدة جات عليه بالطربوش وزيد برنوسو بالطربوش وزيد برنوسو كيما اليوم فرحنا بيه ان شاء الله نفرحوا في عرسو ان شاء الله نفرحوا في عرسو وليدنا مبروك عليه يا دليل اختينتو الله الله ديروا الحنة في يديه يلا يا البنات زغرتوا بيبنا رسول الله ادعوا له يا الوالدين ربي خلي هاد الوليد ربي خلي هاد الوليد يستروا يحفظوا ملايين ربي بارك فيه ويزيد ربي بارك فيه ويزيد ادعوا له يا الوالدين ربي خلي هاد الوليد ربي خلي هاد الوليد يستروا يحفظوا ملايين ربي بارك فيه ويزيد ربي بارك فيه ويزيد وليدنا مبروك عليه هاد الليلة طهارتو الله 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 ديروا الحنة في يديه يلا يا البنات زغرتو بيبنا رسول الله وليدنا مبروك عليه هاد الليلة طهارتو الله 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 ديروا الحنة في يديه يلا يا البنات زغرتو حبيبنا رسول الله العقوبة لزواجهم إن شاء الله كامل اللي تختنوا واللي ما زال عقوبة لهم إن شاء الله وربي إن شاء الله يكبرهم على الدين والطاعة. أحبائي بما أننا في هذا المحيط الجميل حبيت تديروا معايا تقدير لعامل النظافة نقول عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر برافو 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 تفيق عليها تفيق عليهم عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر وتخاطر مرحبا بك أمل أعطونا تحية الأمل حمداني تاع البهجة اللي تسمعوها الصبح هاكم تسمعوها الصبح دائما أمل حمداني مرحبا بك تحية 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 إذا مرحبا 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 كذلك وتحية لإذاعة البهجة والإذاعة الوطنية اللي دائما دائما ترافق الطفولة وترافق عمو يزيد إذا عامل النظافة عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر تتعب دوما وتخاطر إذا عامل النظافة يلا معي عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر تعمل ليلا ونهارا من أجلنا دوما تغدو دهرك يمضي إبكارا فيه حر وبرد تعمل ليلا ونهارا من أجلنا دوما تغدو دهرك يمضي إبكارا فيه حر وبرد عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر تتحمل كل تعب من أجل قوت اليوم تسعى دوما في طلب لقمة عيش لا تنمي تتحمل كل تعب من أجل قوت اليوم تسعى دوما في طلب لقمة عيش لا تنمي
عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر هي أوساخا تحمل لا تبالي بالأضرار في كل حال تعمل كم تلقى من أخطاري هي أوساخا تحمل لا تبالي بالأضرار في كل حال تعمل كم تلقى من أخطاري عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر فمقامك عند الله أكبر أكبر لو تعلم وشريف عمل راق ووصف طبعا أعظم فمقامك عند الله أكبر أكبر لو تعلم وشريف عمل راق ووصف طبعا أعظم عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر عمي عمي يا مصطفى تنهض في الصبح الباكر يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر شكرا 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 تتعب دوما وتخاطر عامل وشن حبي عمو يزيد الله يبارك ربي يسون ربي يسون ربي يسون احبائي عامل النظافه نكن له كل الاحترام كاين ثاني انسان انا نحبه بزاف هو على كل حال اللي يجيهم البلتان للدار ما يكونش مليح هذا كشف النقاط ما يحبوهش تعرفوه شكون ساعي البريد ساعي البريد ولكن قبل ما نغنوا أغنية ساعي البريد واش رايكم شكون يقدر يقول لي وقتاش اليوم الوطني لذوي الاحتياجات الخاصة اليوم الوطني لذوي الاحتياجات الخاصة شكون يعرفه وقتاش قولي هذه بالرومية ولا بالعربية تاكل بس برومية ما نديهاش عرفتوها واسمك بنتي مغنين عابر عابر شحال في عمرك عابر 11 يوم 11 سنة 11 سنة الله يبارك وقتاش اليوم الوطني لذوي الاحتياجات الخاصة 14 مارس 14 مارس برافو تعالي بنتي تعالي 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 غير بالعقل فوالا تعالي يلا تعالي بنتي إذن اليوم الوطني لذوي الاحتياجات الخاصة هو يوم 14 مارس أعطيني الهدية تاعها أعطيني الهدية تاعها شكرا إذن بنتي رامي راعي البرنامج يعطيك هذه الهدية المتواضعة إن شاء الله تستفادي بها إذن اليوم الوطني لذوي الاحتياجات الخاصة وقتاش 14 مارس يوم 14 مارس برافو بنتي تفضلي تفضلي إذن أحبائي ساعي البريد ما تحمل أخبارا طبعا أجمل تغنوا معي ساعي البريد يلا ساعي البريد ساعي البريد ما تحمل عندي بريد مستعجل ساعي البريد ما تحمل عندي بريد مستعجل ما بيت وراء كتفي أحملها في كل مكان فيها طرود ورسائل تحمل أخبار الخلان محفظتي على كتفي أحملها في كل
يحمل أخبار الخلان. ساء البريد ما تحمل عندي بريد مستعجل. ساء البريد ما تحمل عندي بريد مستعجل. ماذا يا ترى فيه يا ترى؟ أخبار طبعا أجمل فلباسي محلاه ألبسه في كل صباح. يعرفني كل الناس وتأتي معي الأفراح. فلباسي محلاه ألبسه في كل صباح. يعرفني كل الناس وتأتي معي الأفراح. أمطار حر برد. ساء البريد ما تحمل عندي بريد مستعجل. ساء البريد ما تحمل عندي بريد مستعجل. ماذا يا ترى فيه يا ترى؟ أخبار طبعا أجمل ابتسامة على وجهي تغرب عني يوما. وسلوك أخلاق ترافق عملي دوما. ابتسامة على وجهي لا تغرب عني يوما. وسلوك أخلاق ترافق عملي دوما. شكرا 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 شكرا. سلوك أخلاق ترافق عملي دوما. أحبائي السلوك والأخلاق مهمين. واش قلتي لي بنتي؟ أنت مفدي الأفضل. الله يخليك بنتي، ربي يطول عمرك، ربي يخليك ربي يخليك. ما متي شاطرة شاطرة شاطرة، حفظتي الأغنية تمثم شاطرة. الله يبارك الله يبارك. أحبائي السلوك والأخلاق حاجة مهمة جدا في المجتمع. أن الإنسان كاين حاجة الإنسان لازم يختار الأصدقاء نتاعو، عبالكم بها. يجب الابتعاد عن أصدقاء السوء. كيفاش صديق تاع واش بنتي؟ وأن يختار أجمل الأصحاب. برافو برافو، أحسن الأصدقاء أجملهم. إذا كانوا شابين حاجة مليحة مرحبا بهم يعني، ولكن الأخلاق أنت حبيتي تقولي أحسن يا أخي بنتي شاطرة. أحبائي يجب الابتعاد عنهم. الصديق لازم يكون مخلص وفي أمين حسن الخلق. عمو يزيد لكم أغنية نقول فيها: لي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا، بالخير لي نصيح قلبي طيبة، حنين القلب طيبة. أحبائي مهم جدا الطيبة الخلق الحسن. إذن صديقي يلا كمل معايا. لي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا، للخير لي ناصح حنين القلب طيبة،
لي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا للخير لي ناصح حنين القلب طيبا صديقي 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 أخي ورفيقي بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل صديقي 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 أخي ورفيقي متفقان في أمرنا إذ قمنا بأي عمل إن اختلفنا في شأننا نناقشه بلا جدل متفقان في أمرنا إذ قمنا بأي عمل إن اختلفنا في شأننا نناقشه بلا جدل صديقي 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 أخي ورفيقي بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل صديقي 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 أخي ورفيقي متفقان في أمرنا إذ قمنا بأي عمل إن اختلفنا في شأننا نناقشه بلا جدل متفقان في أمرنا إذ قمنا بأي عمل إن اختلفنا في شأننا نناقشه بلا جدل صديقي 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 أخي ورفيقي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا للخير لي ناصح حنين القلب طيبا لي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا للخير لي ناصح حنين القلب طيبا صديقي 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 أخي ورفيقي شكرا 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 لا تحزنوا حن الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا تحزنوا حن الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد شو عمو يزيد خصنا الحباق ومزينها ريحته ومزينها ريحته
فرحتو عاشر الدراري صغار وعرفوا له قيمته. شكرا على هذا الحفل ونتمنى يعودوا وقولوا نحبك بزاف. حفلة شابة وغنت لي غنية في عيد ميلادي. شكرا. صح كي درنا هذه الحفلة ونقولوا نحبك بزاف وصحة. قولوا نحبك بزاف يعطيك الصحة والله يعاودها علينا إن شاء الله. نقول عمو يزن نحبك بزاف وإن شاء الله تعاودنا هذه الحفلة. اكتشف التطبيق الخاص بحصة مع عمو يزيد. حمل التطبيق من البلاي ستور بكتابة عمو يزيد بالعربية أو باللاتينية. بعد التحميل فعل التطبيق واكتشف كل اللقاءات، كل الحصص، كل الحفلات وأكثر.